مثلا بحال نقول لك العكز مثلا، procrastination مثلا، يعني التماطل مثلا. التماطل راه واحد المشكل خطير بزاف، راه مشكل كبير بزاف. خليها حتى الغدا، حتى الغدا، حتى الغدا، حتى الغدا، راه c'est مشكل كبير. Donc ما كتبدا détecter دوك les problèmes اللي عندك وكتحاول تخدم عليهم وكتردهم en tant que point fort فقط. يعني وما كاينش شي علم زعما، راه دائما كنقولوها، ما كاينش شي ذكاء، شي مهارة او لا شي حاجه. كاين جوج ديال الحوايج، ال focus وال consistency. كيما انت دابا تبارك الله chaque jour كدير، chaque 2 jours في السيمانه، شنو قال؟ لا، كل نهار 7 ايام في السيمانه. Je lève. تبارك الله، يعني واحد ال consistency راه c'est pas facile. واش ما بعض اللحظات كتقول السيمانة بلاش كيجي ها؟ Donc كتخليك انك لا. كتجي. لا، خصني ندير ندبر على شي invité، ما كانش invité كتجي انت، ياك؟ Yes, exactly. انا نقول لك شنو اللي كيخليني انا اصلا هذه commitment. راه les lives كنديرهم 7 ايام في السيمانه، l'entraînement 7 ايام في السيمانه، الخدمة 15 ساعة في السيمانه. Donc انا خصني ندير in reasonable action, okay؟ خصني ندير في ذاك الشهر ديالي ولا في ديك السيمانة ديالي، خصني ندير شي اكشن اللي غيشوفهم شي واحد اخر غيقول هذاك مسطر، هذاك احمق، اللي ما غيتقبلش واحد الشخص اخر في حياته. حيت دابا وليت كنطلق les lives، شي واحد، شحال من واحد كيصيفط لي: سير ترتاح، خلي شي نهار نرتاحوا. الدراري هما الناس اللي كيتفرجوا، هما عياو من les lives، هما عياو من يتفرجوا في les lives. راه وليت في الاخر وليت ملي كنقول لهم سولوا ما كيبقاوش يلقاو ما كيسولوا، حيت كاع الاسئلة سولوهم في les lives اللي فاتوا كامل. Donc هذا هو ال challenge اللي عندي مع راسي. هذه القضية اللي قلت انا نهضر عليها بزاف ونخليك تهضر. Normalement خصك تكري واحد ال villain في راسك، واحد الشرير خصك تبقى تحارب معاه. داك الشرير هو ديك the best version of you. يعني انت ما كترينيش، ما صحيحش، خاصك تحط راسك كيفاش وليتي صحيح، وهذيك النسخة اللي حطيتها هي خاصك تبدا تحارب معاها باش تولي هي. يعني خصو يولي عندك واحد الشرير في حياتك اللي كتقاتل معاه. انا الشرير اللي عندي دابا هو خصني ندير live، okay؟ وخصني نديرها في اقرب وقت ممكن، وخصني نديرها يوميا، okay؟ وخصني نطلع البارة باش الا جا بغى يدير شي واحد من ورايا غتجي hard وما غاديش يكمل، okay؟ غيدير السيمانة الاولى ما غاديش يكمل في هذا ال plan. هذا هو كيفاش كن raisonner في عقلي شوية باش تشوف هاد. شتي هاد القضية اللي درتي مزيانه بزاف، حيت كتلقى واحد ال motif اللي كيخليك انك vraiment bouger chaque jour. وراه des fois راه c'est difficile انك تلقى واحد ال motif اللي غادي يخليك انك تتحرك chaque jour. Donc داك ال motif كيموتيفيك. دابا انت حطيتيه. دابا la question qui se pose هو une fois tu vas atteindre، حيت هذا ال plan كيوقع بزاف ديال les athlètes، كيقول انا بغيت نكون احسن لاعب في التاريخ مثلا، ولا تكون عندي الكره كذا كذا كذا، شي حاجة اللي ما عمرها حققها شي واحد، مايك تايزون مثلا، شي حاجة بحال هكا. ال problème كيكون c'est une fois كتوصل لديك la limite ما كيبقاش عندك واحد ال motif اخر. هنا tu dois vraiment soit chercher un autre motif, soit je ne sais pas. يعني في ديك اللحظة كتكون difficile. Donc انا ce que je préfère, c'est que حيت la motivation هي اللي كلنا كنتسناوها باش اننا هي اللي تدفعنا. خصني نشوف شي فيديو، شي live، نشوف مروان كذا يقول شنو يطيح في شكل باش انه يجي يدفعني باش انا نغد ليه نوض نخدم. فال problème ديال la motivation بحال كتطلع وكتشوتي، كتطلع وكتشوتي دغيا. Okay، ومشيت قلبت على هذا le sujet بزاف. علاش مثلا des fois شنو كيوقع ليا في الشهر؟ شنو كان كيوقع ليا بزاف في الشهر؟ كيكون عندي واحد 2-3 jours كنكون فيهم vraiment motivé، المزاج ديالي perfect. Donc اشنو كندير في ديك اللحظات؟ كنعطي ال maximum ديالي. 2-3 jours اللي كنخدمها هي اللي كتخدم لي كامل. Donc الشهر كامل كنكون vraiment بزاف ديال الحوايج. لا، بالنسبة لي في ال business, oui، كنجيب ال break even ديالي بطريقه، يعني كنقيس شوية في ديك الطريقه. ولكن علاش ما نكون انا ذاك الشخص اللي motivé نكون 30 يوم 30 ولا 20 يوم، 20 يوم؟ المهم la période اللي هي كبيرة. ملي كنقلب على هادشي ديال ال motivation كذا كذا، ديال la motivation، واحد في vraiment tu dois pas، راه كتمشي la salle، في ال départ كنكون motivé نمشي la salle، après صافي كيطلع la salle، فهمتي؟ مع الخاطر ما كاين. Donc فين كتكون la différence بيني وبين داك الشخص اللي musclé ولا اللي ناجح عليه، يخرج عليا فايتني، c'est que هو صافي حاط واحد ال plan، غادي ندير كذا، ثلاث اش غادي ندير، كيما داير انت دابا واحد la charte قدامك، d'accord، كذا كذا كذا، وكتبدا ت cocher. حطيتها، بديت كن cocher. النهار الاول لقيت حابي بزاف ديك la charte ديالي كاملة متقوبه، ما عمراش، ما مكوشياش. Donc فاش كتشوفها كتقول اجي ça va pas. Donc هنا كتزيد راسك براسك بديك la charte. وهاد la charte، en parlant de هاد la charte بالضبط، عرفتي نقدروا نخرجوا منها business هي نيت براسها نبيعوها. شتي انا فاش كيريح مع شي واحد، المهم حنا مجمعين دابا tranquille، واحد النهار شنو وقع لي؟ يعني مشيت لكازا انا والمدام، مشينا la famille ديالها، مشينا واش بوسكوره؟ فين كاينه هي ديك السيده؟ واقيلا بوسكوره. مشينا جالسين كنتعشاو وهي تقول لنا ديك السيده: راه كنقلب على femme ménage، كنقلب على femme ménage، ما كنلقاش femme ménage. كونتاكتيت بزاف ديال الشركات اللي كيقدموا هاد الخدمات ديال ال ménage، ولكن كيقولوا لي يومين 3 ايام وحتى واحد ما كيعيطوش عليها ولا ما كيصيفطوش ليها femme ménage. تقول لي طن في الدماغ ديالي. قلت لها: علاش ما ديريش شركات femme ديال ال ménage وصافي وهنينا؟ راجلها بدا كيضحك، قال لي: مروان Y Z vraiment entrepreneur، اي sujet حاول تخرج حاجة اللي تربح منها. Donc نكملوا la partie ديال ال motivation. ديك la charte، فهمتي، كتبدا تعمر او لا plus ou moins كتعمر شوية شويه، كديستريسا. علاش stress؟ منين كيجي le stress؟ Le stress كيجي من شي حوايج خاصك ديرهم وما كديرهمش، وهنا كتبدا تستريسا. Donc كتبدا تستريسا المرة الاولى حيت la charte ديال كاملة متقوبه. الشهر الجاي، الشهر اللي من بعدو، صافي حتى كيولي واحد le routine اللي صافي ما كان يعني ما كتسناش شي حاجه. كتفيق بالصباح عارفه شنو غادي تاكل، عارف فين غادي تمشي، عارفه شنو عندك، كلشي عندك موجود. Donc une fois كتكون préparé الحياة ديالك، كتخطط للحياة ديالك اليومية والعمليه، اشنو غادي دير، واحد جوج ثلاثه، صافي ما كتبقاش ستريسا بزاف. Bien sûr كيكونوا des imprévus، وكتقول كتنوي وكتقول ان شاء الله. كيكونوا des imprévus mais plus ou moins تكون شي حاجة اللي هي grave، فهمتي، والنهار ديالك كتحاول vraiment تخرج منه ال maximum ديال ال maximum.